4 أفكار حلا طبقات من دون فرن. هنعمل طبقات البسكوي والشوكولا مع صوص الشوكولا واللوز، وحنعمل كمان طبقات اللوتس الكريمية من دون فرن، حرفيا بتدوب ذوبان بالتم. ووصفتنا الثالثة هي الكيكة الناعمة، كيكة طبقات من دون كريمة ومن دون بيض وصوص شوكولا، جدا رائعة. والحلا الرابع هو حلا طبقات السنيكرز، من أرطب وأطيب الحلويات، نكهة كتير لذيذة وطريقة كتير سهلة بالتحضير. أول شي بيلزملنا 340 جرام من أي نوع بسكوي متوفر عندكم بالبيت. أنا عم بستعمل الدايجستيف، بس انتو بتستعملوا أي شي متوفر عندكم، المهم تكونوا بتحبوا طعمته. بحب حضر دايما أول طبقة قبل ما بلش بالحلا حتى تكون جاهزة بس يمسك الخليط. هلا نحضر خليط الشوكولا. بيلزمنا 5 أكواب حليب سائل مع كوب من السكر و6 ملاعق كبار من نشا الذرة. الحليب هون بحرارة الغرفة مش ساخن، لأنه إذا ساخن وضفنا النشا دغري عليه بصير بيعملنا تكتلات كبيرة، فعلى البارد منحطهم مع بعض ومنخفقن شوي حتى نلاقي إنه ما بقى في أي تكتلات من النشا. وهلأ منضيف عليهم 6 ملاعق كبار كاكاو بودرة غير محلى. بنصحكن الكاكاو البودرة تنخلوه على جنب، يعني تحطوه بمصفاية وينخل، بصير هيك قوامه سلس أكتر وما بيعذبنا أثناء الخفق. وبعد ما نحط الكاكاو منحط عليهم ملعقة صغيرة سكر فانيليا ورشة ملح خفيفة. الملح بيخلي نكهة المكونات تبرز بشكل أكتر، بس ما منكتر، يعني رشة كتير خفيفة. وهلأ منحط الخليط على نار متوسطة. النار متوسطة بتضلها لحتى يغلي عنا الخليط، بعدين بتصير هادية. أول ما نحسه بلش يسخن منضيف عليه ملعقتين كبار من الزبدة. الزبدة بتخليلنا القوام كريمي أكتر. منضلنا منخفق بشكل منيح حتى نتجنب أي تكتلات لحتى يشتد عنا. مثل ما قلنا بعد الغليان منخفف النار على الأخير حتى ما يلدع من تحت، وبس نوصل لهيدا القوام الكريمي منوقف ومنرفعه من على النار. شايفين كيف القوام كريمي وسلس كتير طالع القوام حلو معنا من دون أي مكونات معقدة، بس حطينا نشا والكاكاو البودرة وحصلنا على هالقوام الحلو. بتحسوا كلياتها كاكاو وهيك مكثفة. وهلأ منكمل طبقات بين الخليط وبين البسكوي حتى تخلص عنا الكمية. بتعملوا عدد الطبقات اللي انتو بدكن اياه، فيكن تكتروا الطبقات مثل ما أنا عم بعمل هون، وفيكن تكبروا الصينية أكتر وتقللوا عدد الطبقات، يعني انتو بتعملوا حسب الرغبة وحسب الكمية اللي عبالكن تقدموها. هون قطع البسكوي ما غمسناهن بأي حليب حتى يصيروا طريين، لأنه عنا خليط الشوكولا ساخن عم ينزل عليهم، فهو أقوى من الحليب أصلا ليطري البسكوي. كرمال هيك دغري بنشتغل فيه هو وساخن حتى يخلينا الطبقات طريين وخفيفين ما يضلن قاسيين. هلأ ما منفوتن دغري على البراد، منتركن أول شي شوي بحرارة الغرفة حتى يبلشوا هيك يدفوا ويقربوا على حرارة الغرفة. وبهيدا الوقت حنحضر صوص شوكولا كتير سهلة. بيلزملنا 3/4 كوب حليب مكثف محلى مع ربع كوب حليب سائل و3 ملاعق كبار كاكاو بودرة غير محلى، لازم يكون منخول على جنب. وهلا منحطن على نار هادية. كل الوقت لازم تكون النار هادية حتى ما يطلع عنا طعمة لدعة. منضلنا منخلط ومنحرك، وبس تسخن منضيف عليهم ملعقة كبيرة زبدة. الكاكاو بيطول شوي حتى تروح تكتلاته الصغيرة، فمنضلنا منحرك أو كمان نستعين بالخفاقة اليدوية في حال حسينا أنهم صعبين وما عم يروحوا دغري، ودغري بتصير سلسة عنا. وهلأ حضيف عليهم اللوز. اللوز اختياري، فيكم ما تعملوه تعملوا الصوص من دونه. عم بستعمل هون كوب لوز محمص ومجروش. منحطه على ورقة حتى ينزل أي زيت منه، ما بدنا زيوت بالصوص. بنخلطهم مع بعضهم. هون ما في نار، يعني النار مطفية هون، وعم بخلطهم مع بعضهم وهيك صاروا جاهزين. بتركها شوي هيك دقيقة دقيقتين، ما دغري مباشرة هي وسخنة وعم تغلي، وبعدين بحطها فوق الحلا. هيك صارت جاهزة عنا. شايفين صوص ما أخدت دقيقتين شغل، وهيك مكوناتها سهلة ومتوفرة عنا، يعني ما بقلبها الأشياء المعقدة. طعمتها كتير كتير لذيذة، وبس تبرد بتصير بتشد على بعضها أكتر. منفوتها على البراد 2 ل3 ساعات حتى تبرد بالكامل. وأنا هون بحط لكم سهم حتى تعرفوا أي جزء من البراد، لأنه كل بلد بيقول شي معين، فهون أنا قصدي من تحت مش الفريزر من فوق. وهلأ بعد ما بردت بالكامل بصير فينا نقدمها مباشرة. شايفين شكلها شو حلو ما شاء الله، هيك حلا خفيف وظريف مثل ما قلت بأول فيديو. عن جد بتحسوه هيك سهل، منه معقد، وبيعطينا نتيجة حلوة وطعمة طيبة. شايفين الصوص من فوق منا كتير رخوة ومنا شادة وناشفة بنفس الوقت، يعني هيك عندها اللمعة الحلوة وماسكة على بعضها. لتحضير طبقات اللوتس بيلزملنا 3 علب قشطة. بنستخدم أي نوع متوفر عنا. بنحطهم بوعاء وبدنا نضيف عليهم 5 ملاعق كبار من زبدة اللوتس. زبدة اللوتس مندوبها شوي حتى تنمزج بسهولة مع القشطة. ما بدها ثواني على نار كتير هادية وبتصير دايبة عنا بهيدا الشكل. منضيفها على القشطة ومنخلطهم مع بعضهم.
أنا استخدمت زبدة اللوتس اللي بقلبها حبيبات مقرمشة، أكيد فيكن تستخدموا السادة. هلأ بصينية التقديم منحط شوي من الخليط الكريمي حتى تثبت قطع بسكوي اللوتس، ونصف البسكوي بهيدا الشكل. وفي حال ما متوفر عندكن هالنوع فيكن تستخدموا أي نوع تاني. ما في داعي نغمس البسكوي بأي سائل حتى يترطب، لأنه هون الخليط الكريمي حيعطيه الرطوبة والطراوة اللازمة. بعدين بالبراد بس تنحطن وقت يتبردوا حتلاقوا البسكوي صار طري وكتير سهل بالتقديم. منضلنا منعمل الطبقات بهيدا الشكل حتى نخلص الكمية كلها اللي عنا. منزين باللوتس المطحون، بدنا نفوتها على البراد مدة ساعتين على الأقل، يفضل كمان 4 ساعات. كل ما بردت كل ما أطيب، كل ما صار قوامها أحلى. بتتقدم مباشرة بعد ما نبردها. بتستمتعوا بهالقوام الكريمي واللذيذ، قوامها بيدوب بالتم، كتير لذيذة وكريمية، نكهتها جدا رائعة وطريقتها سهلة بالتحضير. منحتاج من باكيه لباكيه ونص من البسكوي. عم بستعمل هون على شوكولا. بدنا نحضر أول طبقة، وللطرف يلي ما بيساعوا فيهم قطعة كاملة منكسر قطع البسكوي حتى يساعوا بالطرف. منجهز أول طبقة حتى بس نعمل الخليط دغري ينزل عليها. وهلا بدنا نعمل الخليط الكريمي من دون أي كريمة. بيلزم لنا 4 أكواب ونصف من الحليب السائل، الحليب حرارة الغرفة، مع 5 ملاعق كبار من نشا الذرة. بنخفقن على البارد حتى تروح كل التكتلات، ومنضيف عليهم 3/4 كوب من السكر، بالإضافة لنصف ملعقة صغيرة من سكر الفانيليا. ومنكمل شوي يتخفق وبعدين منحطن على النار. النار بدها تكون متوسطة مش قوية لحتى يغلي عنا المزيج ويصير قوامه كثيف بهيدا الشكل. بس يتقل هيك منخفف النار كتير. منضيف عليهم ملعقة كبيرة نوتيلا مليانة شوي، اختياريا نوتيلا بس بتعطي طعم طيب ولون حلو كمان. بالإضافة لنصف كوب من الزبدة، منقطعه قطع صغيرة حتى يسهل ذوبانه بشكل أسرع. الزبدة هون أساسية ما فينا نستغني عنها، هي اللي بتخلينا نميل للقوام الكريمي أكتر ما أنه يكون حليب من دون ما نستخدم كريمة. نخلطه مع بعض منيح منيح حتى تدوب الزبدة بشكل كامل. وأول ما نحسها دابت خلص منطفي النار عليها، وهي أخدت هيدا القوام لازم تكون شادة عنا ومش رخوة. مباشرة منبلش نصب الخليط بهيدا الشكل على طبقة البسكوي اللي حطيناها من قبل هي وسخنة. والبسكوي ما عم نرطبه أبدا بالحليب، لأنه الخليط اللي عملناه سخن ودغري هو حيعطيه رطوبة وحيصير طري. دغري منبلش نحط الطبقة التانية من بعدها، ومنكمل بنفس الطريقة منحط عليه الخليط الكريمي. بنصحكم تعملوا مثل ما عملت أنا هوني، قسمت الخليط على 3 أقسام لأنه بدي أعمل 3 طبقات، فدغري بيكونوا متساويين، ما بتطلع طبقة أكتر من التانية بس نقطعها بيطلعوا كلياتهم متساويين كتير حلوين، كأننا عملنا كيكة وقطعناها وحشيناها كريمة بكمية متساوية. وآخر طبقة من فوق منحط عليها كمان بسكوي حتى تفصل بين الخليط الكريمي وبين الصوص اللي حنحطها بعدين. وهلا منحط الحلا على جنب. بهيدا الوقت بدنا نحضر صوص الشوكولا. للصوص بيلزم لنا كوب من الشوكولا السودا مقطعة، بنقطعها قطع صغيرة. وهون شوكولا سودا حلوة مش مرة، فيكن تستعملوا أي نوع شوكولا أنتو بتفضلوا. وهلأ بدنا نضيف عليه كوب من الكريمة السائلة اللي بنستعملها للحلويات، لازم تكون مسخنة منيح قريب الغليان، ما لازم تغلي. منحطها على الشوكولا وما منحرك أبدا. حغطيهم بمحرمة حتى ينحبس البخار بس بنفس الوقت ما يطلع مي وينزل مي على المكونات، كرمال هيك بتحبس الحرارة وبتصير بتدوب بشكل أسرع. بعد مرور 10 دقايق منحركهم بشكل منيح، وبتصير بتدوب عنا الشوكولا بهيدا الشكل حتى تتجانس بشكل كامل ويصير عنا قوام الصوص. طبعا انتو فيكن تستعملوا اي طريقة لصوص الشوكولا عبالكن تحطوه على الوجه، حتى فيكن تحطوا اي شي بدكن اياه على الوجه، هو اختياري. هلا منحطها مباشرة على الوجه ومنوزعها حتى توزع بالكامل. واذا حسيتوا انه في برغلات خفيفة بالصوص، يعني هيك مثل قطع كتير صغيرة، فيكن تصفوها بالمصفاية حتى تطلع ناعمة وسلسة. هلا منفوتها على البراد مدة ساعة لساعتين حتى تجمد بشكل كامل، وبتصير جاهزة للتقديم. وهلأ صار جاهز للتقديم. فيكن تقطعوا الأطراف بهيدا الشكل، فبصير دغري ببين علينا جوا الكيك بس نقدمه. بيطلع كيك كامل هيك شكله كتير حلو كتير مرتب. ومنقطعه على حسب عدد القطع اللي بدنا إياه، وبصير جاهز للتقديم. لطبقات السنيكرز بيلزم لنا 4 علب قشطة، ما بنستخدمهم كلهم، بنستخدم 3 علب وربع هلأ والباقي بعدين للصوص. بدنا نضيف عليهم 5 ملاعق كبار مليانين من زبدة الفول السوداني، بدنا ندوبها شوي حتى تنمزج مع القشطة بسهولة.
منحطها على النار ثواني بس حتى تصير طرية ولينة، هيك بصير بيطلع عنا قوام كريمي، حتى كمان بيخلي البسكويت يطرى عنا بعدين بشكل أفضل. وهيك الخليط صار جاهز عنا، نكهته كتير لذيذة خاصة للي بحبوا زبدة الفول السوداني كتير. هون بتطلع هيك كريمية ومنها حادة أبدا، كتير لذيذة. منحط شوية من الخليط الكريمي ومن فوقه منبلش نحط قطع البسكوي. قطع البسكوية هون رقيقة منا كتير سميكة، والخليط اللي عنا كريمي، فما في داعي أبدا أن نرطب قطع البسكوي بأي حليب أو بأي سوائل، هي لحالها حتطرى بعدين بس نحطها بالبراد. منضلنا منعمل طبقات بهيدا الشكل لحتى تخلص الكمية عنا. أنا عم بستخدم بهيدي الوصفة بسكويت شوكولا، بس انتو أكيد فيكن تستخدموا أي نوع متوفر عندكم. ضروري زبدة الفول السوداني يكون ليناها شوي حتى يقدر الخليط الكريمي ينمد عنا بسهولة وما يعذبنا. وللوجه بيلزمنا 3 سنيكرز مع باقي كمية القشطة، مندوبن حمام مائي حتى يصيروا بهيدا الشكل. مباشرة منحطن فوق الحلا ومنمدن بالتساوي. وهلا بدنا نفوته على البراد ساعتين على الأقل، كل ما تركتوه يبرد أكتر كل ما بيطلع عنا أطيب. وهيك صار جاهز للتقديم، بتقدموه هو وبارد، كتير لذيذ كتير طري بدب بالتم، نكهته جدا رائعة وإن شاء الله كتير حتنبسطوا فيه. وهيك منكون خلصنا وصفاتنا الأربعة، إن شاء الله يكونوا عجبوكن. قولوا لي شو أكتر وحدة حبيتوها فيهم. صحتين وهنا.